السلام عليكم خوتي خياتي، j'espère راكم ملاح. توحشناكم بزاف بزاف، على بالنا بلي غبنا شوية عليكم. Bon، نهضر معاكم en tant que groupe زنقا كريزي. رانا نوجدوا حاجة لرمضان ان شاء الله، 30 épisodes. صبروا علينا، انا مع الكتيبه، رانا مع ال tournage et tout. ان شاء الله في رمضان راح تشوفونا في 30 حلقة sur télé. Bon، دوكا هاتيك راكم direct من البيرو ديالي، راكم تشوفوا خلوطه، راهي الحالة مخلطه كامل. Mais حبيت نقول لكم برك que حبيت ندير un nouveau projet اللي نسحقوه بزاف في la vie quotidienne تاعنا، parce que حنا les Algériens généralement كي واحد يحب يشري un produit ولا يدخل sur YouTube يطابي هذاك le produit، يلقى سما l'examination تاعو غير en français ولا en anglais، ولا ما تلقاش بالجزائريه، غير نساها. Parce que حنايا في الجزائر les podcasteurs في بالهم بودكاست ما لازم دير الضحك، c'est ça podcast. حتى ولينا اللي يضحكوا اكثر من اللي يضحكوا، ما فهمتش انايا. Alors قلت pourquoi pas نديرو حاجة اللي تفيدنا، سما الواحد يدخل يشوف le produit هذا يعجبو، يشوف عفايس اللي ملاح اللي ماشي ملاح ويشريه tout simplement. جاتني هاد l'idée، ان شاء الله il y a d'autres podcasteurs ان شاء الله اللي يديروا هاد الحاجه، باش هكا يقدروا نشرحوا كامل les produits والناس تولي تعرف هاد les produits سما بلا ما تشريهم. وهذه هي. Bon، انا كيفاه باش كي جاتني هاد l'idée، دخلت des sites هكا اللي يبيعوا ويشروا هادوما هاد les produits. دخلت كاين هاد le site geekbuying.com هدايا اللي يعني بعثت لهم et tout، عاودوا رجعوا لي قالوا لي y a pas de problème، نبعثوا لك les produits en double. تسمى يعني انا par exemple نيكزاميني زعما هاد la caméra ولا les fans، يعني انا حنكون رابح وانتم راح تكونوا رابحين. Les fans عندهم وحده وانا عندي وحده. سما par exemple دوكا هذيك هديه يديروا un tirage et tout، après نقول لكم كيفاش un tirage et tout، يخرج واحد فيكم يربحها، يعني ب les photos وكذا وكلش يكون filmé. هذه هي. عندنا لهنايا sept produits، عندنا sept produits اللي راح نبدا بهم. نتوما تقولوا لي باش نبدا، والله راهي تلفت لي كامل. عندنا لهنايا la manette، هذه مانيتا مارس G 01. هاي ليك هذه c'est une manette sans fil، تقدر تلعب بها في التليفون تاعك. حط خويا لعب حتى تكره حياتك، في الطابلات تلعب، في PS 3، PlayStation 3 ولا Xbox. وشنو ثاني تلعب بها؟ في ال PC، يعني تلعب بها كيما وين ما حبيت، تمشي بال wifi et tout. اي كاين الاخر تاعها، كاين كلش. Après كاين شرحات تزيدوا تعرفوها اكثر. عندنا le casque Sony MDR 7506، هذا c'est un casque professionnel studio، يعني casque قوة هذا ما يفناش كما يقولوا. عندنا le micro mic pro، vidéo micro mic pro، vidéo micro mic pro، c'est un micro directionnel. سما الناس اللي تانيك اللي تحب دير les podcasts et tout، حطوا يخرج يعني un son correct. عندنا تانيك la caméra sport Xiaomi. حنايا في الجزائر ما نعرفوش بزاف هاد les caméras هادوما، les caméras اللي حط فوق راسك وهبط تحت الماء، قلبها filmer، قلبها كامل. يعني هاد الكاميرا نتوما ما تعرفوهاش، دوكا راح ندير لكم explication تاعها et tout، وين تولوا تعرفوا هاد la caméra، les capacités تاعها، عفايس لي ملاح، عفايس لي ماشي ملاح et tout. عندنا le SmartLav Plus، هذا c'est un micro HF، micro HF اللي تقدر تبلاصيه في التليفون وتهضر، après تسانكرونيزي le son مع l'image، يخرج un son يعني قوه. وعندنا la Samsung Galaxy Tab 3 7 pouces، هذه c'est une tablette اللي يعني متوفرة في الجزائر وتقدروا تلقاوها. يعني هذه هي خوتي. En plein الاخر sonnette، la sonnette كيفاش ندير؟ الاخر مفتاح يما، لا لا. باش نفتح. كي جبتها. عندنا تانيك Samsung Galaxy Tab 3 7 pouces، c'est une tablette اللي يعني تعرفوها وكاين في الجزائر، mais راح نزيدو نهضروا عليها اكثر، العفايس اللي فيها ملاح واللي ماشي ملاح. كيما راكم تشوفوا يعني plusieurs marques، plusieurs produits كامل تقدروا تشروهم sur le site geekbuying هذا .com، ولا تشروهم يعني من الجزائر normal. نقول لكم شحال يديروا بدراهمنا، شحال يديروا بدراهم بالدولار et tout. هذه هي خوتي. يعني ان شاء الله هاد les vidéos راح يعني يعجبوكم، وين راح تعرفوا على des produits جدد بالك ما تعرفوهمش، وكاين اللي تعرفوهم وراح تزيد تعرفوهم اكثر. تعرف العفايس اللي ملاح، عفايس اللي ماشي ملاح. C'est pas la peine باش واحد يقول لك هذاك هذيك مليحه، هذاك قال هذيك la marque مليحه، هذه ماشي مليحة et tout. راح تشوفوهم قدامكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم وقولوا لي، ما تنساوش قولوا لي واش من produit اللي راح نبدا به، اللي كون حابين نبدا به. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.